محمد. الله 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 يا فهد، هذا بيشت حزن ولا ايش؟ بالله تعالى من جميع النواحي، من جميع إيه، النواحي. فلينظر. إيه، لا، 360 درجه. فهد. تعال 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 على الطاولة، اطلع فوق الطاولة، سوي اللي تبي. إيه. فهمت كيف؟ لا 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 لا، الله خرج. فهد ترى بيجيك دعوه، ترى الدعوات اليوم بتحول اليوم عليك. دعواتي غلبت دعوات امه. دعائي انا اصبح قوي. الله اكبر، الله أكبر. الحمد لله، مبروك مبروك ابو دخيل الله، مبروك الف مبروك حبيبي. ابارك لك ابو، ابارك لك ابو سلطان، ابو عبد الله، ابارك لك الله. مبروك. مبروك، ما عاد يجينا في المنطقة الحمد محظورة. لله الحمد لله. الله هذا لك فضل الله، هذا فضل. مبروك ابو، مبروك ابو راضي، مبروك. هذه كنت كل يوم تدخل هنا بفرحة وبشت، شوف الايام كيف دارت. الحمد لله على كل حال. الله يوفقنا الوجه. فك الله الله حبيبي. يطول عمرك. فهد معيان حياك الله. الله يحييك، طول عمرك. مساء الخير، مساء النور، مساء الله الجمال. شوف شوف حلو. جمال، يا زين زين يا زين يا زينك. اليوم اول مرة احبه، اليوم ارتحت له اليوم، عرفت؟ خليك بعيد عن بقزيز يعني. ما شاء الله، الحمد لله الحمد لله. تذكر هذا البشتي هذه بالربعه؟ 60 ابراهيم ما خرجت يا فاشل. الحمد لله نصر 76 الله. يوم، 76 يوم.